لا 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 لا، شوفوا لي المنظر، شوفوا لي ال skin. oh my God شباب، والله ما كنت متوقع انه كان راح ينزل هذا ال skin يا اساطير. so حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. رجعت لكم بمقطع جديد اليوم، ان شاء الله مقطع مقطعين بنفس الوقت، لا خلينا نقول مقطعين يعني ب 24 ساعة، okay؟ so حبايبي مثل ما انتم شايفين شباب، هون اليوم نزل عنا يعني والله يا اخي، okay هذا كان عندي انتباه شباب، هذا كمان يعني من السكنات يا حبيبي والله، بس ولكن هذا ما توقعت انه ينزل ابدا ابدا يا اساطير. so قبل ما نبلش باي شيء يا اساطير، لا تنسوا تصلوا على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، لا تنسونا باللايكات والشيرات والبادجات حبيبي والله. و let's go let's go شباب، let's go. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، عشان ما نطول عليكم معلم، يعني ما لازم نطول عليكم، اول 10 لفات نشوف كم راح شوف شو راح يكون حظنا معلم. let's go. ايوه 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لا بيض بيض، من اولتها بيض معلم، من اولتها بيض يا ستير. قول لي let's go. قول لي هذا عنا اياه، يلا شوي يطلع لنا ال skin معلم، يطلع لنا ال skin ولا يا شباب؟ يا زلمة يلا 22 like يا شباب، ان شاء الله لما يكون like 100 100 لازم يطلع لنا معلم. let's go، روح روح يا جميل حبيبي والله، يلا روح. لا قول لي ايوه يا زلمة يا اخي يا اخي شو هي؟ روح يلا، هي ولا لا؟ هي ولا لا؟ ان شاء الله هي، ان شاء الله هي، ان شاء الله هي. روح روح. لا حبيبي والله. يلا نكمل مع 44 بالحظ شباب، 44. يلا ان شاء الله هي تزبط معنا. let's go. ايوه يلا ايوه 2 وبا. لا يا اخي يا اخي ليش هيك يا الله يا اخي، هذا عنا يا اخي، عنا يا اخي، لا حول ولا قوة الا بالله. ان شاء الله ما يرجع لهذيك، يرجع راح العداد يرجع للاول وجديد شباب. ثواني شوي، لا والله ما رجع. حلو حلو حلو، بس شباب ركزوا لي، ركزوا معي شباب، هذا ممنوع، هذا عنا اياه من زمان، ان شاء الله ما يطلع لنا هذا. okay يعني حتى اذا طلع لي cube magic معلم انا موافق، لانه شباب ما عندي cube magic، بدي cube magic حبيبي والله. يلا كمان لفه ثانية شباب، let's go. ايوه يلا. اوه طلع شيء اصفر، طلع شيء اصفر، شوف شيء اصفر شباب، شوف شيء اصفر شباب، شوف شيء اصفر، ويلي يا اخي والله حرام عليكم، اقسم بالله شباب حرام يا اخي. اوه هي تحت، okay طلعنا تحت معلم، حلو تمام طلعنا تحت حلو. لا والله ال lucky بقى مثل ما هو شباب، ال lucky بقى مثل ما هو، اشي باللوز ال lucky okay هيك حصلنا هاي معلم، ركز معي شوف. ايوه باللوز، ايوه ال lucky بقى مثل ما هو باللوز. يلا روح يلا، هاي الطمانة. ايوه ما في ما في اصفر معلم، ما في هذا مع الصفرة، لما يكون في صفرة شباب هذا اللي طلعنا، بس ما في اصفر، ما في. ايوه روح بيض بيض. يلا ان شاء الله شباب يعني lucky ال100 لازم يطلع لنا شباب ان شاء الله يا رب. يلا بسم الله روح يلا. ايوه يا جميل، ايوه ايوه 1 2 ايوه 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 اي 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 يا حرام عليكم شباب، باقي شوي، ها شوي بقى. يلا ان شاء الله نجيبه، يلا ان شاء الله نجيبه معلم. روح let's go. اوف في شيء اصفر، في شيء اصفر شباب، طلعت ماشي اصفر. ايوه ايوه شو هذا؟ الحذاء تبعه. okay الحذاء تبعه طلعنا معلم، الحذاء تبع ال skin شباب. okay يعني شباب شباب والله شباب ان شاء الله ما يطلع لنا هاد، ان شاء الله ما يطلع لنا، بدنا هاد، بدنا هاد please. باقي حصلنا على هاي، حصلنا هاي يعني. يلا ان شاء الله خير، يلا let's go. هو ايوه ايوه في وحده صفرة، تطير اصفر، تطير اصفر، تطير اصفر. هو السلام عليك، كفو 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 كفو. بس كيف في شيء ثاني اصفر معلم؟ هذا شوف الحزام مرة ثانية. يا boy حلو شباب. هذا ندخل جولة تحت هون على اليمين، نجي لهون نشوف هذا ال skin. طبعا شباب الباندا المعلم الصراحة الجسم تبعه يعني okay، بس هذا الجسم يعني it's okay، بس ولكن شباب هذا الشكل هذا لحاله شباب يعني حبيبي والله شكله يعني باللوز. خليني اشوف هذا ال skin والله شباب، يعني كنت منتظر هذا ال skin انه ينزل من زمان، بس يعني بس صدقوني ما توقعت شباب، ما توقعت انه ينزل حبيبنا. okay خلينا ندخل على التدريب نشوف. لا وين؟ لا يا اخي طول بالك معلم، لا تعال هون، هذا هو الجميل. شوف راسك كيف بيضحك شباب، اقسم بالله عن جد شيء والله كثير شباب. okay خلينا نشوف نظبط وضع نجي على التدريب. شوف نجرب ال skin شباب. شوف حابس اتاكد من جسم شباب، الجسم جسم شباب، جسم جسم. let's go يلا حبيبي، يلا نطلع نشوف. ايوه ايوه هذا هو الجميل. شو هذا؟ شو هيدا؟ شو هيدا يا شباب؟ شو هيدا يا شباب؟ شو هيدا؟ تفرج تفرج يا boy. okay خلينا ناخذ MP5 معلم، let's go. طبعا شباب نزلت لكم مقطع صبحيات شباب، بتمنى تكونوا وصلوا المشهد والمقطع اللي فات تروح تشوفه معلم، لانك اذا ما شفت معلم راحت عليك كثير شغلات. okay ناخذ ناخذ معلم القطع معلم، شوف وضعه، بتشوف الناس التدريب معلم، شوف شكل اللي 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 يا سلام عليك يا سلام. هات لنشوف شباب. hi baby. okay okay معلم، اسطورة اسطورة اسطورة. يعني والله شباب لازم اظبط تظبيطه حلوة هذا ال skin شباب. الراس شباب لازم نظبط له تظبيطه شباب باللوز. هالراس معلم هات نشوف نظبطها تظبيطها باللوز شباب. نعمل هلا تظبيطه، عم فكر تظبيطها شباب اللي هي شباب اعطوا لكم طبعا ال skin شباب لازم يا اخي متحمس كثير يعني، متحمس نعمل له هيك تظبيطه شباب. جرب جرب شغله يعني تصور ولا ندخل على على هون، ندخل لهون. okay ندخل على الجسم. هذا الجسم هذا شباب وينه وينه وينه؟ طول بالك طول بالك، وينه الجميل؟ يا اخي عن جد شباب على جسم الساكورا طلع اشي باللون شباب. okay مش جسم الساكورا، خلينا نجرب ال fire pass ثاني. okay وين هذا؟ هذا وين؟ شوفوا شكله شباب، شوفوا كيف صار شباب. صدقوني شباب رح اخليه هيك، صدقوني رح اخليه هيك شباب، صدقوني عن جد شيء مو طبيعي اقسم بالله شباب. تفرج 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 على والله شباب كيف صار شكله، ما عاد بعد ما عاد فوق شباب. يلا okay شوف له شوف له شي حذاء شباب، شوف له حط له شي حذاء مرتب. okay هذا شوف حط له الجهاز ولا هذا معلم. okay حطينا له الجهاز شباب تمام. و شكله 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 مو طبيعي شباب، اقسم بالله. نحط له الحزام معلم، ثواني شوي نحط له شيء skin مرتب. طول بالك حط له طول بالك، لا لا طول بالك حط له هذا معلم. هات شوف شباب شو رايكم بهذا المنظر يا اساطير؟ عن جد شيء مو طبيعي شباب، شيء مو طبيعي. تفرج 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 على انفو شباب، تفرج حبيبي والله يا boy. okay so ladies and gentlemen حبايبي الكرام، هيك بكون تم مقطعنا اليوم يا اساطير. ان شاء الله عجبكم المقطع. بتمنى كل وصلوا شباب، اذا مش يعني شباب يعني please، يعني اذا مش مشترك حبيبي انزل تحت فعل الجرس واشترك يعني حبيبي والله باللوز. okay ونفس الوقت شباب اللي ما بيعرف انه نحن دائما بنفتح بثوث بشكل يومي على الفيسبوك حبايبنا. بنلعب لعبتنا الرئيسية Free Fire شباب، ونفس الوقت شباب نعمل العاب تختيم سهره easy على الرواق. okay حبايبي okay باللوز. so اشوفكم على خير يا اساطير، لا تنسى الاشتراك. okay انزل لتحت حط ال like اشتراك. okay تشاو تشاو، اشوفكم على خير، bye bye.